السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين في درس جديد. نورمالمون هاد لي فورماسيون كيف ما قلت لكم في الفيديو السابق انهم غيكونوا دي فورماسيون اكسيليري بور لي ستوديون ديال سوا ديال لا ليسونس سوا ديال لي زيكول دانجينيور. كيف ما شرحت لكم سورتو ابخي هاد الكونفينمون اللي دايره المغرب على ود الكورونا فيروس. ارتأيت اليوم انني نشرح لكم لي كيرسور بواحد الطريقه اخرى. بون لو كور راه ديجا بدين ونبداو على بركه الله. كيف ما قلت لكم لي كيرسور نورمالمون راه ديجا مشروحين، مي ارتأيت انني نحاول ندير دي كور اخرين باش الا كان الشرح الاولاني مفهومش تشوفوا هاد لي فيديو جداد. بون لي كيرسور هما واحد لا بارتي مهمه في لي بي اس كيو ال، حيت مكنات لينا اننا نيفيتيو واحد لونسومبل او بيان ديال لي روكيت واللي كتعطينا الميم ريزولتا ديال لي كيرسور. بون اول حاجه خاصنا نعرفوا اشنا هما لي كيرسور. لي كيرسور تو سامبلومون هي واحد لا زون ميموار ديال اوراكل اللي كتمكن لينا اننا نتريتيو واحد لونسومبل ديال لي زانفو. لحد الان ما مفهومينش اش هما لي كيرسور، ولكن غادي نعطيكم واحد لي موكلي اللي خاصكم تشدوهم باش تعرفوا امتى تخدموا بلي كيرسور. لي كيرسور نورمالمون كنخدموا بهم ملي كنسمعوا اننا خاصنا نديروا واحد لو تريتمون على ود كل لين. باغ اكزومبل كنقولوا pour chaque client normalement on doit vérifier. هاد pour chaque client ça veut dire pour chaque ligne par exemple dans la table client. هنا اوتوماتيكمون غنخدموا بلي كيرسور. Les curseurs كاين فيهم deux parties. كاين les curseurs implicites et les curseurs explicites. Les curseurs implicites هما les curseurs اللي مديفينيهم اوراكل. يعني اوراكل حتى هو عنده بزاف ديال لي curseurs اللي كيجيروهم هو، وهنا كندوي على les curseurs implicites. Les curseurs explicites ça veut dire le client qui se charge باش يديفيني هاد les curseurs هو اللي كيجيري le cycle ou bien life cycle ديال هاد الكورسور. Ça veut dire quoi le cycle de vie? Le cycle de vie هو واحد l'ensemble ديال les étapes اللي خاصنا نريسبكتيوهم باش نديفينيو ان كيرسور. بون اول حاجه باش غنديفينيو ان كيرسور خاصنا لا ديكلاراسيون. اول حاجه كندوي على لا ديكلاراسيون حيت ميمكنش نخدم بان كيرسور وانا باقي ما مديكلاريش. هذه لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب هي اننا كنديروا لوفيرتور ديال الكيرسور. درنا لا ديكلاراسيون. l'ouverture ça veut dire quoi? l'ouverture اننا كنيتيليزيو واحد لو مو كلي كي s'appelle opened وكنعطيو لو نون ديال الكيرسور. لحد الان شدوا معايا غير لي زيتاب وابري غنشوفوا ان اكزومبل ديال ان كيرسور. كيف ما قلت لكم اول ايتاب هي لا ديكلاراسيون، لا دوزيام ايتاب هي لوفيرتور. وفي لوفيرتور كيوقع لينا واحد لونسومبل ديال لي تريتمون اللي كيداروا. ملي كندير لوفيرتور او مومون ديال لوفيرتور تما فين كدار لينا لا فيريفيكاسيون ديال لا روكيت. نعطيكم ان اكزومبل. نورمالمون هنايا pour déclarer un curseur كنيتيليزيو نورمالمون une requête select. هاد لا روكيت select ملي كنديروا لوفيرتور ça veut dire ملي كندير open كيشد ليا اوراكل كيفيريفي ليا لا روكيت واش صحيحه ولا ما صحيحاش سانتاكتيكمون واش صحيحه. اي ابري كيدير لا لوكاسيون ميموار. كيف ما قلت لكم انا لي كورسور هي واحد لا زون ميموار، دونك الاوراكل كيالوي واحد لا زون ميموار وتما فين كيحط فيها الريزولتا ديال لا روكيت. وابري كيفيريفي. نورمالمون عارفين ان بور شاك روكيت كندير واحد لا فيريفيكاسيون سانتاكتيك et sémantique. Ça veut dire quoi sémantique? Ça veut dire par exemple هنا الى لقينا بوين فيرغول ما درناهاش par exemple ولا هنا ما درتش فيرغول par exemple a name ما درتش فيرغول سال pour lui راها une erreur syntaxique. Ça veut dire انني ما ريسبكتيتش la format ديال une requête par exemple oracle. mais الى جيت هنايا par exemple درت select في بلاصه a name درت par exemple au nom non. هنايا غيبدا يفيريفي غيلقى لو نو ما كاينش وهنايا غيعطيني واحد ليغور حيت هنايا دار لا فيريفيكاسيون
sémantique. Ça veut dire انه داروا vérifier واش la requête sémantiquement راها vérifier ولا مزيان. يعني ça veut dire واش مزيانه ولا مزيانه، يعني les colonnes sont bien définies ou pas. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. حيت نورمالمون راه ديجا مشروح هذا الشيء، ولكن هذا غير بحال لاصق باش نبداو لي زيكزارسيس. Après la déclaration et l'ouverture ديال الكارسور هنا كنديروا التريتمون. Ça veut dire quoi traitement? Ça veut dire انني كنحاول نفيتشي. الفيتشي هو نباركوري لين باغ لين، حيت كيف ما قلنا ان ليتيليزاسيون ديال الكورسور سي سولمون بور تريتي لي دوني اللي غتريكوبيري لا روكيت، ولكن هاد التريتمون كيكون بور شاك لين. دونك بور شاك لين انايا خاصني نريكوبيري ديك لا لين اللي غندير عليها لي تريتمون. وهنايا كندوي على الفيتش. لو فيتش كنفيتشي. Et à la fin, ما نساوش la fermeture. La fermeture ضروري. La fermeture بحال free في. La fermeture nous permet de libérer la place mémoire. Du coup, il كان عندكم plusieurs curseurs و à chaque fois كتنسى انك ما تفيرميش الكورسور ديالك، دونك راه كتخلي واحد لا زون ميموار allouée mais non pas utilisée. Ou après par exemple si tu définis par exemple plusieurs curseurs à la fois, à la fin normalement غتلقى راسك انك كاينه بزاف ديال الميموار اللي alloué وما خدامش بها. دونك نوبلي با انك à chaque fois ملي تخدم بان كورسور دير كلوز à la fin. سينون كاينين دي زاستيوس اللي كنخدموا بهم باش حنا ما نجيريوش هاد لي زيتاب كاملين لي ديفينيت. بون هذا ان اكزومبل افيك لوب. وعقلوا بزاف علاش قلت لكم لوب. نورمالمون قلنا لا بروميير ايتاب هي لا ديكلاراسيون. فوالا درنا ديكلار كورسور. لا ديكلاراسيون ديال الكورسور نورمالمون كنبداوها توجور بهاد لو مو كلي كورسور. هما نورمالمون هاد لي مو كلي راهم اونغا. كورسور لو نون ديال الكورسور اي et la requête select a name virgule sal from amp where depend. Ça veut dire numéro du département est égal à 10. On a qu'à dire l'ordre de classement. On a défini deux variables. L'une اللي غتشد ليا le nom والثانيه اللي غتشد ليا le salaire. هاد le nom و le salaire راهم variables اللي ديفينيتهم اللي غيكونوا comme un moule pour هاد les valeurs ou bien pour هاد les colonnes اللي récupérées في la requête select. Normalement, في la select, récupérer le nom et le salaire. On a défini le nom et le salaire. Quoi d'autre? نجيو لهنايا قلنا ان اول حاجه خاصنا نديرو عاوتاني هي l'open. Ça veut dire l'ouverture. حلينا الكورسور وقلنا ان في الكورسور كدار لنا لا فيريفيكاسيون ديالاش، كدار لنا لا فيريفيكاسيون سيكونسيال، كدار لنا لا لوكاسيون ميموار وكدار لنا لا فيريفيكاسيون سيمانتيك. الا كان كلشي مزيان نورمالمون هنايا كنديروا لوب علاش؟ باش نفيتشيو كل لين. ça veut dire نريكوبيريو لو كونتوني ديال كل لين. دونك باش نباركوري انا باغ اكزومبل واحد لونسومبل ديال لي لين خاصني ندير واحد لا بوكل، وهاد لا بوكل هي لوب اند لوب. فيتش نورمالمون باش كتريكوبيري ليا لين باغ لين كنيتيليزيو هاد فيتش. بحال كيكون عندكم باغ اكزومبل هذا نعتبروا ان هذا هو الطابلو. نورمالمون الكورسور كيكون هنا في لا دوزيام بوكل فيتش كديبلاسيه للثاني، يعني لا لين الثانيه كدير فيتش كديبلاسيه لا لين الثالثه اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كنفيتشي اشنا هو الكورسور ديالي وكنقول ليه شوف ملي تمشي ليا لا لين اللي من وراها غتشد ليا لو نون الاو نيم غتحطوا ليا في لو نون والسالير غتحطوا ليا في السالير. هذا كدار دون مانيير اوتوماتيك مي نورمالمون خاصكم تريسبكتيو لو تيب. هادشي علاش درت انا omp.sal pourcentage type. Ça veut dire كنخلي oracle qui se charge pour déterminer le type normalement où il affecte ليا السالير و pareil pour le nom. يعني هنايا كنقول ليه شوف غتمشي ليا الامب لا تابل امب والكولون او نيم وغتمشي ديتيرميني لو تيب. هذاك لو تيب ديال هاد او نيم راهو بغيتو يكون نفسه ديال لو نون، ولو سالير بغيت يكون عنده نفس لو تيب ديال السال اللي كاين في امب. هذه هي ليكريتور. علاش؟ حيت الا كان عندنا باغ اكزومبل هنا او نيم ou bien salaire كان entier ou bien كان réel ou انا ديفينيتو entier كيلونسي ليا une exception. كيلونسي ليا une exception. هنا قلت لي شوف الا كان لو سالير كبر من 2500 دونك غدير لي واحد لو تريتمون
الا ما كانش لو سالير غدير لي واحد لو تريتمون. هنايا قلت لي هذه هي لا كونديسيون سورتي، قلت لي اكزيت وين من يكون لو سالير كيساوي 5000 خرج. يعني اشنا هو كيدير هذا الكورسور، كيشد ليا كاع الناس اللي عندهم لو سالير كبر من 2500 وما كيساووش 5000 وكي كي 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 اجوتهم لا طابل ريزولتا. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا، سينون راه عندكم لا بلاصه ديال الكومونتير كومونتير. بون على فان كنفيرميو الكورسور ديالنا. المهم كومونتير ما تسبوش. المهم كنجرب عليكم، ولكن حيت بزاف ديال لي تيتوريال خاصهم يداروا، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش كيف ما قلت لكم بوزيو لي كيسيون. هنايا كاينين واحد لي اتريبيو اللي كنخدموا بهم باش نفيريفيو ليطا ديال الكورسور. Ça veut dire quoi l'état ديال الكورسور؟ Ça veut dire par exemple انني وصلت لواحد لا لين و à chaque fois بغيت نفيريفي واش ريكوبيريت دي انفو ولا لا، باش نعرف انني واش وصلت لا فان ديال الكورسور. اول حاجه باغ اكزومبل غادي نبدا لكم بها هي از اوبن. از اوبن نورمالمون الا كان الكورسور اوفير ما كاينش علاش نعاود ندير ليه لا ريوفيرتور. دوكو كنفيريفي الا كان محلول هي هذيك، ما كانش محلول كنقول ليه شوف حل لي الكورسور. دونك از اوبن. راو كاونت هذه نورمالمون باش كتريكوبيري ليا لو نومبر ديال لي لين نورمالمون اللي كيتريتاو. باغ اكزومبل انا درت واحد لا روكيت ديال سوبريسيون، واحد ديليت، وقلت لك شوف على فان من دير لي لا سوبريسيون بغيت نعرف شحال ديال لي لين سوبريما. دونك نتايا كدير واحد الكورسور. الراو كاونت نورمالمون كنخدموا بها باش كنريكوبيراو نورمالمون لو نيميرو ديال لا لين اللي حنا فيها دابا. يعني باغ اكزومبل قبل ما نديرو فيتش كنكونوا في لا لين 0، ابري شاك فيتش نورمالمون كيتانكريمونطا لينا هاد لو نومبر دو 1. يعني الا درت فيتش الاولى كيولي لو نومبر دو لين 1، الفيتش الثانيه لو نومبر دو لين 2 اكسيتيرا اكسيتيرا. هادو شرحناهم، هادو شرحتهم، والراو كاونت شرح. نعطي ان اكزومبل. هنايا في الديكلاراسيون ديال لي فاريابل. الديكلاراسيون ديال لي فاريابل كاين دو شوز. كاين لا ديكلاراسيون اللي كديفيني هنايا، و جو بونس انكم نتوما طرحتوا لا كيسيون. الا كان هنايا عندي في لا روكيت سيليكت 10 لي فاريابل، دونك خاصني نديكلاري هنايا 10 لي فاريابل. يعني الا كان عندي باغ اكزومبل سيليكت او نيم او نون سالير جو سي با لا كوميسيون ديبارتمون اكسيتيرا، دونك حتى هنايا خاصني نديفيني هاد لي فاريابل. هادي كنقول لها التخربيقه في لا بروغراماسيون. علاش؟ حيت اشاك فوا خاصك ديكلاري، ولا كانت عندي باغ اكزومبل 30 كولون على فان خاصني نديكلاري 30 فاريابل، دونك ما خداماش لينا. هادشي علاش كنديرو الراو تيب. صافي كوا الراو تيب يعني كديفيني نتايا الكورسور ديالك وكديفيني لو نون ديال الفاريابل، و على فان كتقولي شوف بغيت هاد لو نون ديال هاد لا فاريابل هادي نافيكتي ليها لو ميم تيب ديال الكورسور. يعني باغ اكزومبل انا عندي او نيم سالير، غيكري ليا واحد ستركتور اللي فيها او نيم سالير و افيكتي ليا داك لو تيب لو نون اللي بغيت انا. ولا بغيت ناكسيدي ليليمون كندير لو نون ديال ستركتور بوين نون كولون، وباش كتفيتشي لو نون ديال الكورسور. صافي دير هنا كدير فيتش لو نون ديال الكورسور انتو وهذيك الستركتور ديالك، لو نون ديال الستركتور ديالك. هادشي كامل غنديروه في اكزومبل. هادي الكورسور بارامتري نورمالمون هادشي درتو غير على ود الزربه. بون نحاول نديرو هنايا ديكلار بيجين نفيريفيو ان هذا كلشي خدام مزيان. دونك دي بي ام اس تاع اوتبوت بوين بوت لاين هلو. بون هذا باش نخدم انا باوراكل اون لين كار ما انستاليش وخاصني انستالي ماشين فيرتوال اكسيتيرا، دونك غياخد ليا بزاف ديال الوقت وما كاينش، وديجا ما كاينش هاد الوقت. دونك كريت نديرو طابل عشان نديرو فيها اي دي نمبر، ونديرو فيها باغ اكزومبل لو نون كريت طابل نسيت بيرسون
Le nom, par exemple, on dit varchar 2, on a 50 ou 40. On dirait par exemple le prénom varchar 2, on a 40. Voilà. حيدو هذا دابا ما نديرو به. غادي ندير insert into person values. نعطي باغ اكزومبل واحد عبد الخالق بن حمد. نحيدو هذا ندير بزاف ديال الليلين هنايا 2 3 4 5 6 et 7. هاتا سيدي انتيغينا دي لين. دونك دابا غنديرو سيليكت ايطوال فروم بيرسون بور سافوار انا كلشي واش مزيان ولا لا. كنمشي بون لحد الان عندي دي دوني. دابا غادي نحاولوا نكرييو واحد الكيرسور هي بيرسون اللي نورمالمون فيها لي دوني. دونك حنا غادي نحاولوا نكرييو واحد الكيرسور ديالنا اللي غنسميوه باغ اكزومبل انفو بيرسون اي ونديرو هنا سيليكت. اش غنسيليكسيونيو لو نون le prénom from person. وقلنا اننا كنديروا لوفيرتور ديال انفو بيرسون. وفاش كنديروا لوفيرتور خاصنا نديفينيو باغ اكزومبل هنايا واحد باغ اكزومبل واحد الراو كونت. الراو كونت اش غنسميه في info personne. On a toujours qu'à utiliser variable v, ça veut dire variable. Ou quand on dit info personne, on est en goulet raw type. Yani غيعطيني la même structure اللي عندي في le nom ou في le prénom. هنايا ملي درت l'ouverture غادي ندير loop and loop. وقلنا ما نساوش اننا نديرو كلوز ديالاش ديال انفو بيرسون اللي هو الكيرسور ديالنا. ابخي هنا قلنا كدار فيتش كتجي انني غنريكوبير اشاك فوا لو كونتوني ديال هاد الكيرسور وغادي نحطو فاياش في انفو في الفاريابل ديالي بيرسون. وهنايا غادي ندير دي بي ام اس ولا انا غادي نخرج اكزيت when info point person pourcentage no data found ولا not found. ça veut dire انه ملي ما كيبقاش يلقى دي انفو. هادو هما اللي شرحت لكم انا هنايا. هو هاد not found باردون not found sans underscore. après غادي نافيشي الا كانوا لي دوني افيشي لي output.putline يافيشي لي اشنو يافيشي لي في info person point le nom واحد الكونكاتيناسيون ويقول لي هنا le prénom est égal par exemple يقول لي par exemple le prénom راه هو v info personne
point prénom exécuter العجب هذا ونشوفوا السحور كي داير. فوالا افيشي ليها بالخلق. حنا نحاولوا ناجوتيو لو ميم الاي دي، وهنايا غادي ندير اي دي est égal concaténation par exemple وندير v info personne point id ونجيب واحد الكونكاتيناسيون اخرى باش نقول ان هذا هو لون. نحاول نافيشي عاوتاني اي فوالا نورمالمون ريكوبينا لي انفورماسيون. انا غادي نحاول نفيريفيو باغ اكزومبل على لاي دي. الا كان لاي دي باغ اكزومبل est égal à 1 ندير واحد لونسومبل ديال لي تريتمون. جو سي با مي on peut vérifier si par exemple الا كان if id est égal par exemple est égal à 1 then باش غادي نحاول افيشي باغ اكزومبل انه هذا يكون باغ اكزومبل هو البوس. سينون ال يافيشي لي هاد لي انفو وهنا نديرو اند اف. نحاول نكوبي هادي لا ميم وندير هنايا اوليو انني ندير لو نون نكتب هنايا اي دي باغ اكزومبل نكتب كينك ديريكتومون نحاول نيكيكيت. لا فيريفيكاسيون كديرها بوحدها. بون هو كيفيريفي اشاك فوا الا كان لاي دي باغ اكزومبل est égal à 1 كيافيشي ليا كينغ سينون كيافيشي لي انفو. هادو نورمالمون هما الكيرسور. الكيرسور كيفير انني راني درت واحد تريتمون بور شاك لين و اشاك فوا يعني كنقدر انا ندير هنا نيمبورط كيل تريتمون باغ اكزومبل اجوتي دي انفورماسيون سور لا باج موديفي نقدر ندير ابديت اكسيتيرا. وهنا كاين دي كونديسيون فيريفي سور ابديت سورتو ملي كندويو على لي كيرسور. غادي ندويو على دي كا افونسي في لي تريغر وفي لي كيرسور علاش ما خاصنيش ندير دي روكيت باغ اكزومبل على الانتيريور ديال الكيرسور. بون نتمنى انكم فهمتوا لو فونكسيونمون ديال الروتيب دابا و شنو اخر مجال الكور ما كملناش. بون الكورونا فيروس حنا ولا فينا كايمه اي اوبن رو كونت. دابا نجي انا هنا غادي نفيريفي باغ اكزومبل الا بغيت ندير اون فيريفيكاسيون على قبل ما ندير اوبن if par exemple هذاك info personne وغندير سلاش إلا كان is open then ندير ليه l'ouverture and if واش غنقول ليه الا ما كانش محلول الا ما كانش محلول دار لي لوفيرتور سينو راه كاين ديجا واحد قلنا انه is open. خدمنا بنات فاوند خدمنا باوبن بقات لينا الراو كاونت غادي نشوفوا هنا نخدموا بها فين. الان ما درتش تخدموا ندير هنايا ندير dbms avant loop ندير dbms tirer output point put line le nombre de lignes égal concaténation info personne slash count. ما بغاش ليا هادي
هنا غادي افيشي لينا 0. هنا غادي افيشي لنا 0 حيت باقي ما درناش ان تريتمون sur les curseurs. نمشيو هنا pour chaque fois qu'il récupère normalement row count, ça veut dire le numéro de la ligne. هنا كيجي كيقول لنا le numéro en fait qui est le numéro de la ligne. Le numéro de la ligne. À chaque fois qu'il récupère le numéro de la ligne, par exemple, هنا كيقول لنا راه numéro de la ligne راه 0 هنا 3 4 etc. بون ما تنساوناش بالدعاء. كان هذا درس خفيف بسيط على الكورسور. بون نتلاقاو في الدرس الجاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.